بس انا عاوز الناس تفكر شويه. ايلون ماسك طلع يوم 12 واحد، خلي بالكم التواريخ. ايلون ماسك اللي هو صاحب السيارات المعروفه تسلا، طلع يوم 12 واحد السنه دي، واتكلم على على معبد دندره بالذات. معبد دندره، معبد دندره ده اللي فيه نبوءه نفري روهو، اللي فيه نبوءه فتى الشرق العظيم المكتوبه ومدونه من ايام جدودنا المصريين الفراعنه. جميل. اتكلم عن المعبد ده بالذات دونا عن اثار مصر كامله يوم 12 واحد، بعدها باسبوعين تقريبا او ازيد شويه، 3 اسابيع. 3 اسابيع انا ظهرت، انا ظاهر يوم واحد، اعلنت ترشحي يوم 31 واحد، يعني انا بعدها ب3 اسابيع. هو اتكلم 12 واحد عن معبد دندره اللي هو بتاع فتى الشرق العظيم، اللي فيه نبوءه فتى الشرق العظيم. وفتى الشرق العظيم شخص مصري فرعوني هيعيد لمصر امجادها، يرفع رمز اجداده، يستعيد ارض اجداده. يجي في فتره الاسيويين فيها موجودين داخل مصر. خلي بالك من الكلام، الاسيويين اللي هم الفلسطينيين في عرف الفراعنه، مش هم الصينيين، ما كانش في الصينيين ولا كان ده عندنا في عرفنا. الشعوب الاسيويه كان بشار اليها اللي هم العراقيين والسوريين والفلسطينيين والشعوب دي. تمام. فالشخص ده هيظهر في وقت فيه الناس دي موجوده جوه مصر ومدمره القيم المصريه، وده اللي حاصل. السوريين والفلسطينيين واليمنيين والعالم الاسيويين مالين بلدنا. تمام. ده اللي حاصل دلوقتي. ازاي الشخص ده هيظهر في الفتره دي؟ فدي النبوءه اللي موجوده. فالشخص مش مرتبط اساسا لا بحكم ديني ولا